السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتوا مش مكسوفين من نفسكم؟ انتوا لازم تتكسفوا من نفسكم ان انتوا ضيعتوا فوز سهل على نادي نهضة بركان اللي ما اداش اداء كويس وما كانش على المستوى المخيف او انه يكسبك في المباراة، وانتظرت من محمد عواد اداء احسن من كده وفعل اكتر من كده، لكنه ما فعلش ولا شفت منه حاجة. ده كان كلام جوزيه جوميز للاعبي نادي الزمالك في المران الاول بعد الهزيمة من نهضة بركان، وقال لهم كمان ان خلاص ما قدمهمش غير الفرصه انهم يعوضوا اللي عملوه في المغرب او اللي خسروه في المغرب يعوضوه هنا في القاهره. جوميز تحس كده انه عارف ان البطوله دي بالنسبه له بقاء او رحيل، يا يستنى يا يمشي. فهنشوف اللي هيحصل. اهلا بيكم مع اسلام ابو مازن، اهلا بكل جمهورنا العزيز، يا رب كلكم تكونوا في احسن صحه وفي احسن حال. النهارده كالمعتاد هنتكلم عن اخبار الزمالك وكل مدار داخل نادي الزمالك. لايكاتكم يا زملكاويه مهمه جدا عشان خاطر الفيديو يوصل لاكبر عدد ممكن من جمهور نادي الزمالك العظيم، فضلا وليس امرا. دوس لايك. نبدا اخبارنا النهارده. وقال لك يا فرعون ايه فرعنك؟ قال لك ما لقيتش حد يلمني. بس هتعرف انا هتكلم على مين في الكلام في وسط الفيديو كده، او في الاخبار اللي جايه معانا. اخبار مش كتير يعني. مبدئيا تدريبات نادي الزمالك، الاباتش شيكابالا ومصطفى شلبي خاضوا تدريبات تاهيليه سواء بدون كره او في الجومانيزيوم. مش عارف لما بالوضع ده مش عارف حد فيهم هيلحق ولا لا، يعني الموضوع شكله صعب. نتمنى بجد انهم يعني حد فيهم يلحق، حتى لو مصطفى شلبي، يعني اي حد. طيب كمان في تدريبات نادي الزمالك جوميز اتكلم على بعض النقاط اللي عاوز ينفذها وبعض النقاط اللي اخطاوا فيها لاعبي نادي الزمالك، وبعض الكرات اللي اخطاوها في الهجوم وما عرفوش ينفذوها جوال. قعد يتكلم يعني وقال هنطبق الكلام ده خلال الايام اللي جايه. ده ابرز ما جاء في تدريبات نادي الزمالك. كمان حاجه غريبه مش لاقي لها يعني ايه، مش لاقي لها مبرر، مش لاقي مبرر بجد. نادي الزمالك في 2022 اشترى لاعبات من النادي الاهلي في كره الطايره. خلاص احمد مرتضى منصور خلص كام صفقه كويسه، خلص مريم متولي ميتو، وخلص دنا شوقي، وخلص مايا، وخلص فؤاد كده. عملوا صفقات بجد جابوا لنا بطولات. لكن بعد انتهاء الموسم اللي هو الموسم ده، وبعد انتهاء عقد سنتين للاعبه دنا شوقي، تعلن رحيلها عن نادي الزمالك. ما اعرفش ليه اداره نادي الزمالك ما جددتش لدنا شوقي. مش بنقول اسماء وخلاص. دنا شوقي من اللعيبه اللي جت واثبتت نفسها داخل نادي الزمالك. دنا شوقي صناعه العاب نادي الزمالك في كره الطايره. ما اعرفش ايه اللي مشاها وايه اللي خلاها تمشي. طب هتمشي تروح فين؟ هترجع الاهلي تاني ولا ايه؟ ولا ايه اللي بيحصل؟ ما اعرفش. لكن عايز اقول انها كتبت وقالت انها اتشرفت بالفتره اللي لعبتها داخل نادي الزمالك، وانها قضت احسن فترات حياتها داخل نادي الزمالك وكلام من هذا القبيل. لكنها بتقول خلاص الرحله انتهت، ويعني هتشوف رحله تانيه وكده ومغامره تانيه وكده. لا والله ما انا عارف. مريم متولي بقى تمشي، ماشي، ومايا كمان تمشي، مايا ممدوح، وتمشي مش عارف مين ولا ايه. ما اعرفش والله، زعلان يعني. انا مش عارف ومحدش بيتكلم ولا حد هيتكلم، عادي يعني. خلونا نركز دلوقتي في الكونفدراليه. هعمل ايه بس؟ والله العظيم انا دماغي مع الزمالك في كل اتجاه وفي كل حته وفي كل مكان، ودماغي ما بتقفش. نخش على موضوع التذاكر. بعد ما كابتن احمد سليمان رفض وزعل ان الاتحاد الافريقي عايز 50% من تذاكر نادي الزمالك في المقصوره الرئيسيه ومقصوره الفي اي بي، المقصوره الخاصه والمقصوره الاماميه والدرجه الاولى. لا، اعترض. طيب الاتحاد الافريقي بيفكر في ايه دلوقتي؟ يا يخليها 40 يا 25، يا يخليها 40 يا 25. طيب طلع بقى الكابتن احمد شوبير قال ايه؟ اضحك بقى. قال اللي عمله احمد سليمان مع الاتحاد الافريقي ده ما يصحش انه يتعمل. ليه؟ قال لك هو عاوز ياخد بطوله. بطوله ايه اللي عايز ياخدها؟ يعني عايز ياخد اللقطه، يعني عاوز يبقى بطل قدام الجمهور. مش عارف ازاي يعني. الراجل بيدافع عن حق ناديه، ده حقنا. كابتن احمد، الزمالك فريق مصر وده حقه. اللي في المدرجات دول زملكاويه. انت عاوز تفضل لنا المدرجات ولا ايه؟ انت تعرف يعني ايه ياخدوا منك 50%؟ حتى لو العدد بتاع 50% ده ما جاش يبقى المدرجات فاضيه. ايه؟ هل لو النادي الاهلي هو اللي عمل كده انت كنت هتقول كده؟ لو حد من النادي الاهلي، هل لو عضو في مجلس اداره نادي الاهلي عمل كده انت كنت هتهاجمه كده؟ انا مش عارف. وعلى العموم هرجع واقول كابتن حسين لبيب بيقول لك احنا مع الشركه المتحده 10 على 10 وعملنا بيان مشترك وخلاص. طب الراجل اللي بيعمله
كابتن احمد شوبير مش هيرد، مش هنتكلم، احنا مع الشركه المتحده حلوين. وهو كلام يا جماعه لازم يتخلص. هو انا لغايه دلوقتي شايف كده ان في ناس ما ينفعش مجلس اداره الزمالك يرد عليهم، لكن السبب مش عارفه. السبب مش عارفه. شكرنا وبنشكر تاني كابتن احمد سليمان. شكرنا وبنشكر تاني كابتن احمد سليمان. كمان عايزين نقول البقاء لله والدوام لله. الله يرحم والد السيد نمار. والد السيد نمار اتوفى، والباقي في حياتك يا سيد، وشد حيلك وربنا معاك ويقويك يا رب، ويلهم اهلك وزوجك الصبر والسلوان، ويرحم امواتنا جميعا، امين يا رب العالمين. اظن كده يعني السيد نمار ما اظن يعني ممكن يبقى صعب يدخل القايمه، يعني ما اظنش هيبقى في تركيزه، ولو دخل القايمه اكيد مش هيشارك يعني. الله يرحمه ويسكنه فسيح جنته يا سيد، قلبنا معاك. كمان عايز اقول لك بخصوص شيكابالا اللي قعدت اقول لك نفسي واحد فيهم يلحق. شيكابالا برضه مش عارف الموضوع بيقول لك صعب، مش عارف. انا بتكلم عشان خاطر نحط النقط على الحروف. كمان بخصوص التذاكر، هاني حتحوت كنا احنا قلنا من يومين ان على اقصى حد ان يوم الخميس هتنزل تذاكر اضافيه على حد قول مسؤولي نادي الزمالك. هاني حتحوت النهارده قال نفس الكلام. قال على حسب تصريحات مسؤولي نادي الزمالك ان في بعض التذاكر هتنزل تقريبا ممكن 12000 10000 هينزلوا في موقع تذكرتي لجمهور نادي الزمالك. ده اللي بياكده كمان هاني حتحوت. هل اداره نادي الزمالك فعلا هتتدخل وتعرف تجيب لنا التذاكر اللي احنا عايزينها ولا مش هتعرف؟ ده السؤال اللي بيطرح نفسه. طيب اخيرا وليس اخيرا، مدافع دولي جزائري، مدافع من الاعمده الرئيسيه في نادي الترجي التونسي، كان مصاب وما لعبش ماتش النجم الساحلي بين الترجي والنجم محمد امين تجار، لكن اليوم تم الاعلان عن تعافيه من الاصابه وجاهزيته لمباراه الاهلي في مباراه نهائي دوري ابطال افريقيا. انما بخصوص النادي الاهلي الاصابات كلها يعني يكاد يكون ما فيش اصابات، يعني يا ديانج الوحيد اللي ممكن يلحق يا ما يلحقش، لكن ياسر ابراهيم هيكون متواجد. كمان في وسط الملعب هيبقى متواجد عمرو السولية اللي غاب الفترة اللي فاتت. هيبقى متواجد كل الناس يعني بتاعت النادي الأهلي في القائمة بتاعت اللي هتواجه نادي الترجي التونسي يوم السبت القادم في رادس في تونس. بكده تكون انتهت أخبارنا النهاردة. يا رب وفقنا. لازم نلعب جد. جد ازاي؟ بحمية، بروح، نازلين عايزين نخلص المباراة، نستغل عمل الأرض وعمل الجمهور. لازم نخش نضغط على فريق نهضة بركان، ما نديهمش فرصة، لازم نرجعهم ورا، لازم ما نخليهمش يتقدموا، لازم يكون الاستحواذ معانا، والاستحواذ الإيجابي مش السلبي. إن أنا أكون عندي فعالية على المرمى ونقدر نتوج بالبطولة بمشيئة الله تعالى. عشان الزمالك حب في قلبنا، هندعم نادي الزمالك، مش هنتخلى أبدا عن نادي الزمالك، ودائما وأبدا في ظهر نادي الزمالك إلى أن ينتهي بنا العمر. أترككم في رعاية الله وأمنه وحفظه، ولكم مني خالص حبي وتقديري واحترامي، وإن شاء الله القدم أفضل. عاش الزمالك، حب في قلبنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.